السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف راكم؟ كنتمنى تكونوا بخير ويلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناتي. كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم اللي الصراحة كيفرحني بزاف بزاف، واللي لاول مرة يشوف القناة ديالي المرجو الضغط على زر الاشتراك وتفعيل رن الجرس. المهم اخوتي، كيف ما عودتكم دائما كنعطيكم حلقات مسلسلكم الرائع والممتع كاينه ظروف. واليوم اخوتي غنعطيكم الحلقة 28. كيف ما شفنا في نهاية الحلقة 27، حنان كانت بغات تعلق الصورة ديال جداها، وهنا بانوا ليها شي وراق وقراتهم ناديه وقالت ليها بلا جداتك كتبات لك الدار. هنا خوتي حنان تفاجات بزاف، وهنا انتهت لنا الحلقة. غادي نشوف اخوتي في الحلقة اللي جاية حنان غتفرح بزاف، وفي نفس الوقت غادي تبكي بزاف على الجدة ديالها حيت ما نساتهاش. وجدات حنان اللي كانت عارفه بلي ابو جميع غادي يلوح حنان الزنقة وما غاديش يعقل عليها. غادي نشوف اخوتي النفوذيه اللي شرطات على حنان والبنات، قالت لهم اللي تزوجات بغيتها تسكن معايا، تبقى معايا في الدار. ايوا خوتي غنشوفوا حنان غادي تقول لفوزيه صافي انا قررت نمشي نسكن مع يوسف في دار جده. حنان غادي تمشي عند خالها وغادي تقول ليه خرج من داري. غادي يقول لها اش من دار؟ غادي تقول ليه الدار ديال جده ديالي راه كتباتها ليا في سميتي. هو غادي يقول لها سيري في حالك، لكن غادي تصدمو، غادي تجبد ليه الوراق اللي عندها وغتقول ليه عندك سيمانه باش تخرج ليا من الدار ديالي وغادي نجي ليها باش نسكن فيها. غنشوف اخوتي الزوجة ديال بوجميع غتبدا تطلب في حنان وغتقول لها عطينا شي مهله بين ما قلبنا فين نمشيو. المهم اخوتي غادي نشوفوا بوجميع ومراتو غيتصدموا بهذا الخبر. اما خالد وجميلة غادي نشوفوا اخوتي غادي يبقى فيه الحال حيت يوسف خبى عليه الحقيقة وقال ليه غير سمح ليا حيت حنان حلفاتني باش ما نقول لك والو. صافي اخوتي غنشوفوا خالد غادي يمشي مع يوسف باش يخطبوا حنان، وغنشوفوا حتى جميلة غتكون في الخطبة وحيت كانت خايفة من خالد، لكن صافي دابا شافها ملي جاي يدي القميجه. حنان اخوتي وفوزيه وناديه غادي يشجعوها وغادي يقولوا لجميله خاصك ديري داكشي اللي بغيتي واللي ارتاحيتي فيه، الا كنتي مازال باغية عطية فرصة وسمحي ليه. والمهم اخوتي غادي نشوفوا يوسف وحنان غادي يقنعوا جميلة باش تسمح لخالد، لان يوسف خاصو يدير شي حاجة باش خالد يسمح ليه يتخبى عليه الحقيقة بلا جميلة ساكنة مع حنان وناديه وفوزيه في الدار. والى عجبكم الفيديو ديالي المرجو الضغط على زر الاشتراك وتفعيل رن الجرس، وشكرا لكم من القلب.